إذا تعرضت للدغة قنديل البحر فأنت بحاجة إلى استخدام هذه الطريقة السرية للتخلص من الألم. ولكن أولا، إذا رأيت اسم أشرف الخلق فاضغط إعجاب واشترك. يتعرض العديد من الأشخاص للدغة قنديل البحر خلال فصل الصيف، ولكن لا يعرف الكثيرون ما يجب فعله عندما يحدث هذا الموقف. غالبا ما يحاول الناس غسل المنطقة المصابة بالماء العذب أو الرمل أو حتى البول، لكن هذا لا يؤدي إلا إلى إعادة تنشيط السموم. إذن ماذا يجب أن تفعل؟ أولا، عليك إزالة بقايا قنديل البحر بالملقط أو بطاقة الائتمان، ثم عليك غسل المنطقة بمياه البحر أو الخل أو الماء الساخن حتى يخف الألم. أخيرا، أبعدها عن الشمس.